معي ياسين بونو، ارحب بكل المشاهدين الكرام. معي ياسين بونو، خصوصا بانه كان قلق كثير كبير بالنسبة للجمهور المغربي حول الصحة ديال ياسين بونو. ياسين بونو، اولا نبغوا نطمئنوا الجمهور المغربي حول الصحة ديال ياسين بونو. الحمد لله، شكرا شكرا لكاع الناس اللي سولوا فيا، الحمد لله. نعم، اللقاء عرف فوز المنتخب الوطني المغربي، انتصار كان مهم بالطريقة وبالاداء. كيفاش انتصار ديال المنتخب الوطني امام فريق اللي بحجم المنتخب البلجيكي؟ ما انا فدخلوني لداخل المستشفى لداخل، فما قديتش نشوف المقابله. شفت في الاخر، شفت البيوتا، الحمد لله، وانا فرحان بزاف الفوز. التفاعل كان كبير بالنسبة يعني منذ وصلنا هنا لقطر، الجمهور المغربي والحماس عند اللاعبين. واش هذا هو اللي خلى انه اليوم نشوف المنتخب الوطني المغربي بهذا الاداء وبهذه القتالية وبهذا الروح ديال الوطنية؟ الحمد لله، كما شتي روح قتالية كانت، الدراري عازمين كما قلت لك ذاك النهار باش يديروا شي حاجة كبيره. وباقا مقابله ثالثة ان شاء الله خصنا نواجهوها باحسن مستوى باش نحاولوا ندوزوا الاول ان شاء الله. نقدروا نقولوا الصحة ديال ياسين بونو الحمد لله بخير وغادي يكون امام كندا. الحمد لله مزيان. اليوم يعني كانت واحد الاصابة امام كرواتيا فدرنا ال maximum باش نحاول نوصل لهذا الماتش. فحاولت يعني درنا ال maximum بحال اللي قلت لك، خدينا الدواء، خدينا كاع داكشي. فمن قبل ما يبدا الماتش فحسيت بالدوخه وما كناش بغينا نضيعوا changement، فلذلك خدينا القرار باش نخرج ونخلي الصديق ديالي يلعب المقابله. والحمد لله يعني كلشي داز مزيان، وحتى الدراري اللي دخلوا فهم اللي عطاو الفوز، الحمد لله. الله يشافيك ياسين، تكون ان شاء الله حاضر امام المنتخب الكندي. اذا قربنا الجمهور الكريم من الصحة ديال ياسين بونو اللي الحمد لله كتبان الحمد لله صحة بخير، وان شاء الله يكون حاضر امام المنتخب الكندي، وفرحه كبيرة بالنسبة للاعبين بعد المباراة.